صاحبي؟ عزوف خير. حمساك؟ ولا الدنيا ولا ضغط. حمساك؟ مرة نطيت مرة نطيت بالبوط. وين ده احمل انا خليه حط على شو اسمه كنز. طب اطلع قلت لي على وين برادر نشف هو بس من كده يا وسكرت انا وياه. طلع الكلب من الانسان. والله انت يا زلمه لا سامع، انا بسمع تحت الارض بسمع.